عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم أم ألاء. إذا كانت هذه أول زيارة لك في قناتي، لا تنسى دعمي ب like والاشتراك في القناة تشجيعا لي لتقديم المزيد إن شاء الله. كما شفتوا في الصور، هذا اليوم مميز، بغيت نعطيكم افكار لاعياد الميلاد سهلة وبسيطة تفرحوا بها عائلتكم. بالنسبة للهدايا، خدينا جوج ديال الهدايا. اول هديه خديت هو هاد العلبة اللي كتكون فيها parfum، powder، gel douche، كريمه، مهم بزاف ديال الحوايج، حوالي 200 درهم من site جوميا Maroc، bien sûr ديال المغرب. نخلي لكم ال lien ديالهم كاملين في صندوق الوصف. ثاني هديه وهي رائحة العنبر تاع اوريفلام، كدير 600 درهم. الصراحة رائعة رائعة رائعه. نخلي لكم حتى هي ال lien ديالها في صندوق الوصف. نخليكم مع كيفية تغليف الهدايا بابسط حله وكيجيو صراحة رائعين. نخليكم مع الاخت ديالي، هي غادي توريكم كيفاش. I love you, I love you, I love you, mommy. I love you, I love you, I love you, mommy. La la la, la la la, la la la, mommy. I love you, I love you, I love you, mommy. I love you, I love you, I love you, mommy. I love you, I love you, I love you, mommy. La la la, la la la, la la la, mommy. I love you, I love you, I love you, mommy. I love you, I love you, I love you, mommy. I love you, I love you, I love you, mommy. La la la, la la la, la la la, mommy. I love you, I love you, I love you, mommy. I love you, I love you, I love you, mommy. I love you. حتى هاد العلبة غادي نغلفوها مع بعضياتنا، غادي توريكم كيفاش تغلفوا العلب الصغيرة على هذا الشكل. La la la, la la la, la la la, mommy. I love you, I love you, I love you, mommy. I love you, I love you, I love you, mommy. I love you, I love you, I love you, mommy. ما شفتوا تحضيرات بسيطة جدا، طورطة في المستوى وراقية جدا بمقادير بسيطة. ان شاء الله نديرها معكم في الفيديو المقبل او الفيديوهات المقبلة ان شاء الله. بالنسبة للشناك والكيك راهم واجدين les vidéos، ما بقى لي الا ندير لكم المونتاج. بقاو معايا حتى التالي باش تشوفوا كامل المراحل كيفاش فاتوا. شكرا على هاي الحنية يا أغلى العالم إلي، بعيد ميلادك معيد الدنيا، غير حبك بالقلب ما بيه، قلب انطاق كل الحب تخبل من الفدوى لحياتك، ماكو احد عندي بغلط. ما شفت بأي بشر حالاتك غير اذوب والتهب حظاتك وما ارتاح. عملنا لي احتفال. المهم هاد الاحتفال بسيط بغيت نشاركو معكم باش اقتراحات لعيد الميلاد تفرحوا بهم عائلتكم، خواتاتكم، خوتكم، الامهات ديالكم، حيت بحاجة بسيطة يمكن لك تفرح الواحد، surtout الام ديالك، الامهات ديالنا اللي تعبوا علينا وبزاف ديال الحوايج تعبوا علينا. امي ثم امي ثم امي. الان جا فتح les cadeaux، مهم عجبوها بزاف، كنتمنى لها طول العمر بهذا المنبر، وكنتمنى كاملين يطول في عمر امهات ديالكم اللي ماتوا الله يرحمهم. نشوفكم في الفيديو الجاي، بسلام عليكم. عجبكم طبعا الفيديو كيف ديما، فما تنساوش تشاركوا في القناة، ضغطوا طبعا الى عجبكم الفيديو تضغطوا على زر اللايك، شاركوا الفيديو مع اصدقائكم واحبابكم. نشوفكم في الفيديو الجاي، بسلام عليكم.